ولله الحمد. قال القصيدة شعور يطلع على الشاعر دليل ويتضح للناس دق العلوم وجلها. الهزيلة ما يغني بها كون الهزيل، والجزيلة عندها لها وهم كفولها. واكثر الشعار في وقتنا حطاب ليل، لا لقال حاجته في طريقه شلها. وجاك يشعب سابقه تعتدل ولا تميل، وصفقت لشلته والقناة احتلها. البيوت مكسرة والهدف ما من حصيل، ويطوي المكره على خيبته ويفلها. واللي قاله عاقل يرشد القلب الهبيل ينصحه ويقول خذي وهذه خلها. لا استفاد من النصيحة ولا صمت جميل، فيه ناس لو تكب القصيد أحسن لها. لا بغيت الشعر يبقى الجيل من بعد جيل، وكل مصغول أهل الصنف قالوا سلها. فارتفع به فوق وابنه على معنى جزيل، وكل ما مريت هزله بدربك زلها. الكلام الذرب يقنع ولو انه قليل، والسماجة كل رجل شريف يملها. والقصيدة انواع شينكم احد الصقيل، كل ما توحيها الاعداء تزايد غلها. وعند من يعرف معانيه مثل السلسبيل، الشعور يهزها والكبود يبلها. وشي ما ينقال وانا على ربي دخيل، من هزيلات السوالف ومن طبلها. الجواهر في البحر والبحر قاعه طويل، ناس تصلها لك الناس ما تصلها. ودي اسمعكم اللي نظمت اخر مديل، واعتبرها من جديد البنا في حلها. ننتقيها مثل ما ننتقي طلع نخيل، من مطاويح انت شابك تحتها ظلها. واسمعوها جعلها تشفي القلب العليل، وتنفع اللي دندنت له وهو دندلها. يا مفرط مثل حالي وابو حمل ثقيل، لا تفوتك كلمتي لو سمحت افطلها. والفتن قامت تصبح وتهجدنا بليل، ولا مضت فتنه وراحت تجيك اختلها. وما مضى من وقت عمرك رجوعه مستحيل، لو تمنى اللي مضى والدموع تهلها. ولو تعيش سنين لابد من يوم الرحيل، والمنايا كان ما جات لك ترحلها. واستعد لساعة الموت ما عنها سبيل، ساعة فيها تضيع الهقاوي كلها. ينقطع فيها العمل والنفس فيها يعيل، يوم ينزعها من أقصى الجسد ويتلها. واستعد الحفر تما معك فيها نزيل، ينقلونك فوق الاكتاف وتنزلها. تنفرد غير العمل، لا صديق ولا زميل، وحفرتم فيها تخلى وحيد اعملها. تستوي فوقك وتسأل تحت كوم النثيل، أسئلة ما كل من وجهت له حلها. كون من وفق وحقق رضا الرب الجليل، يلهمه ربه جميع الحجج ويدلها. واستعد الموقف العرض في يوم مهيل، كل نفس فيه يظهر عليها ذلها. في نهار تقرب الشمس منا طول ميل، ولا شجرت ولا حجرت النجي في ظلها. والعرق من شدة الكرب وديان تسيل، وتنتظر كل المخاليق وش يحصل لها. ولو تعذر كل شيء عليها الله وكيل، كل نفس تجد أعمالها فسجلها.